يقول أحدهم: منذ 30 عاما وأنا أعمل كحارس لبيت أسرة غنية، وفي كل يوم أفتح البوابة لصاحب المنزل وأحييه وألقي عليه السلام، لكن الغريب أنه لم يكن يرد علي السلام ولا مرة على الإطلاق. وكانوا عادة ما يقيمون حفلات وولائم وكان يفيض الطعام منهم، وكانت عائلتي فقيرة لدرجة أنني كنت ألملم بقايا الطعام لهم. وفي يوم رآني سيدي ألملم بقايا الطعام وأجمعها لآخذها، لكنه لم ينطق بكلمة وظل يراقبني من بعيد. وفي اليوم التالي فوجئت بأكياس من الطعام الطازج بجوار بقايا الطعام، ففرحت كثيرا وأخذت هذا الطعام الطازج لأطعم عائلتي منه. ومنذ ذلك اليوم كنت أجد أكياس طعام طازج في نفس المكان، وكانت الأمور جيدة للغاية حتى جاء يوم تغير فيه كل شيء، فقد علمت أن سيدي قد توفي فجأة بسبب حادث أليم. ومنذ ذلك اليوم لم أعد أجد أكياس الطعام الطازج كما كان في الماضي، وبدأت معاناتي من أجل توفير قوت عائلتي وطعامهم. وفي يوم قررت أن أطلب من زوجة سيدي زيادة راتبي، فسألتني في تعجب: لماذا لم تطلب الزيادة من قبل؟ لماذا تطلبها الآن؟ في البداية اختلقت الأعذار وأخبرتها عن صعوبة وضع عائلتي، لكنني في النهاية قلت لها الحقيقة وأخبرتها عن أكياس الطعام التي كنت أجدها، وأن هذا الطعام كان يساعدني في إطعام عائلتي وخفف من أعبائي. فصدمها ما قلته وقاطعتني قائلة: لكن هذا الأمر توقف بعد وفاة زوجي، صحيح؟ عندها أدركت لأول مرة أن سيدي هو من كان يضع لي الطعام بنفسه، وكان هذا غريبا لأنه كان يبدو متعجرفا فحتى لم يكن يرد السلام. وأثناء الحديث لاحظت تأثرا سيدتي، فاعتذرت عن طلبي لزيادة الراتب، فقالت لي: لا عليك، أنا أبكي لأنك سابع شخص يحكي نفس القصة. ومنذ ذلك اليوم أصبحت أحصل على كيس الطعام الطازج تماما كالماضي، لكن الآن أصبح الكيس يتم توصيله لمنزلي عن طريق ابن سيدي بنفسه، لكنه كان مثل والده ولم يكن يرد التحية ولا السلام مطلق، حتى جاء يوم وقلت له بأعلى صوتي: شكرا جزيلا يا سيدي. فنظر إلي ولأول مرة رد علي وقال: اعذرني يا أخي، فأنا أعاني من ضعف السمع تماما مثل والدي. حينها لم أستطع أن أنطق بكلمة، ولمت نفسي على سوء فهمي كل هذه الفترة، وتعلمت درسا لن أنساه في حياتي، فحقيقة الأمور قد تختلف عما نتوقعه.